مسكين صغير بزاف هذا. ما عندوش امو. شكون اللي رماه؟ شكون؟ يلا تيف يلا تيف مسكين. السلام عليكم اخوتي، بخير لاباس عليكم. كما كتعرف ديك لي مسكين اللي جبت صغير وراه مازال مسكين، كنحاول نعطيه كل على ما يكبر ان شاء الله. دابا راه دبرت ليه في الرضاعه وشلت ليه هاد الجلده ديال الحليب تاعي مزيانه، تقلتها على الحليب كيخرج منها. انا دابا غنرضعوه. كنت كنرضعوه الصباح والبارح، رضعته بديك الليبره ديال الفارماسي يعني الكبيره، ولا هذيك اللي كنقشوا بها الحنه العيالات، كنت كنرضعهم بها. دابا مسكين غنرضعوه بهادي. اجي اجي فين؟ اش ها هو مسكين، ها هو شتو مسكين حل عوينات، واخا ما كانش حل من الباب. ها هو مسكين، ها ردعو في سبيل الله. هاك شوف واش يشدها. شاد مسكين، شش شو مسكين. الحليب هذا راه طيبته له غير جودة، هذا حليب عادي وطيبته له حتى برد ودرته له مسكين في الرضاع. فيها رضا مخير تنفس تنفس شويش هاك ها. شبعتي ولا شنو؟ شبعتي ولا شنو؟ رضعني شي انت، جيب لي بحكا غيتي. شنو باغي دير لي في يدي؟ صحابي كيدير الرضاعة ولا شنو؟ ها الرضاعة هاي. يلا شد يلا راك غيت. الزوين الزوين ها شنو شنو ندير حشميه في يدي هني نشوف شي شي لحسو. إوا كول شبعتي ولا شنو؟ هاد الفراش هذا كتصيفطو ليا واحد السيدة مسكينة من هولندا، الله يرحم ليها الوالدين. هو وهاد الفراش هذا فين كينعس لداخل في الكاج، وعاطين الروزة تا هي فين كتنعس، وحدة كبيرة بحال هادي عاطيها الروزة تا هي كتنعس فيها تا هي. روزة راه قريبة تولد، ملي غتولد غنحط ليها هذا مسكين ترضعو في سبيل الله. يما شنو كندير الحبيبة؟ شنو؟ شنو نسوي؟ ها؟ كنرضعو مسكين. الجنة نحنو ناس إن شاء الله. ها؟ نحنو ناس باب الجنة. تسخن الماء تتوضا ولا اش كدير؟ اه. اه مزيان. خصني نفهمو بالشاي اه من العشاء. يا مزيان في سبيل الله. رضعوا في سبيل الله لاحوا الناس؟ لا ماشي هذا الخير، هذا الخير. مسكين قبل يماه. ايوا مزيانه بزاف شي شوش. لاباري نقدو مسكين.
بخير عيشة عامرة. مسكين دابا صافي، دابا غنردو ينعس بلاصتو حتى الغدا عاوتاني ونعطيوه ان شاء الله ياكل حتى الصباح. دابا ها شوف فين كينعس، كيدخل في هاد البلاصه هادي هنا وكندير عليها النص من الفوق بحال هكا كيبقى سخون، وكنحطو هنايا في واحد البلايص. دابا باقي هاد الحليب هذا غنخليه له في الثلاجه حتى الصباح ونسخنوا له عاوتاني ونعطيه ان شاء الله يرضى. يلا ان شاء الله حتى مره اخرى ان شاء الله حتى الفيديو جديد. مع السلامه.